ما هو فشفشة. يا سلام، يا ويل والفشفشة. فش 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 فشفشة كل شي أنا عارفه. فش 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 فشفشة. هالأم يلزمها غذاء صحي وفيها المنفعة. حليب يمنع حبها. لها ترضى. لا تمكنونا فلسفة. فش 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 فشفشة. فشفشة. خلي النظافة في الحياة. سلوك يضمن صحته. كل شيء أنا أعرفه. ومتعي بأكمل غذاء. صحي وحسن رعايته. لا تمكنونا فلسفة. فش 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 فشفشة. ادخلي ورا الطوب ادخلي. حمزة وخلنا هنا. السلام عليكم يا ابا. ورحمة الله. حيا الله من جد. الله يحييك. هيا طمنونا، ايش قالوا لكم؟ خير وسهلا. ها، ما قالوا في المركز؟ قلتوا أكيد؟ اي والله يمه قالوا اكيد لطيفة حامل وفي الشهر الثاني. مالك زعلان؟ افرح، ألف مبروك يا ابني، ألف مبروك يا بنتي. ولا لا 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 على مين يمه؟ انا اقول لك حامل حامل وانا خايف يمه لا يطلع الولد مثل امه فشفشه. يطلع مثل امه فشفشه ولا يطلع طبل مثل ابوه. جابر، اسمعي يا بنتي، دحين من الان وصاعد لازم تهتمي بصحتك. ايوه. ولا يهمك يا أبو سامي، لطيفة في عيوني، شحتم فيها وأغذيها ولا تقلق. وانا خلاص نسيتوني ما عاد حدا يهتم بي. فش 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 فشفشة كل شي أنا عارفه. فش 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 فشفشة. دحين ما قالوا يعني متى ترجعي الى المركز؟ ما عاد نرجع نعمل. قالوا لنا الامور تمام. أيوة صح، قالوا الأمور تمام، بس لازم زيارة المركز الصحي 4 زيارات قبل الولادة. 4 زيارات للمه او ان عامل الجهال معامله. أيوة صح، ليش 4 مرات؟ يكفي مرة ولا مرتين؟ لا يا عمة، لازم زيارة المركز الصحي 4 زيارات عشان نكتشف أي مضاعفات تحدث خلال الحمل. إيش من مضاعفات يا بنتي؟ هو ده أنا حملت بسامي ولا زرت مركز ولا شيء. اصلا يما انا كنت ضايع ليش وحدنا في بطنش. هذا سامي جاء عرضة، لا رضاعة ولا متابعة ها ما قلت لي ولا شيء. دحين أعوذ بالله من الشيطان. اسمعيني يا عمة، لازم زيارة المركز الصحي عشان أحافظ على سلامتي وسلامة الطفل، وكمان إذا في علامة من علامات الخطر نكتشفها في وقت مبكر. علامة الخطر ما هو او حامل بقاطرة وخايف لا تكتحل في ملف. صلي على رسول الله. قاطرة معه. أعوذ بالله والآن معك يا مكبر. جابر، معي قعداشي ان شاء الله. أني قصدي من علامات الخطر مثل تورم القدمين واليدين والوجه ونزيف وخروج سوائل من المهبل والصداع الشديد، وإذا وقفت حركة الجنين في البطن بعد 24 أسبوع من الحمل. بطلي حق الفجايح هذا ما يقع شيء. ضروري ابني ياخذ حذرنا. يعني 4 زيارات. رجعنا الآن. مش الآن، الزيارة قبل الشهر الرابع تمينا والسادس والثامن والتاسع. من المهم أن تذهب الأم الحامل إلى المرافق الصحية لمتابعة الحمل 4 مرات خلال الحمل. تحصل الأم على جرعة الحديد الوقائية والتحصين ضد الكزاز وفحوصات الحمل والالتهابات.